وقت تفتح ورشة بسوريا. اهل بلدي، هي انا فتحت لكم ورشه في سوريا وعملت لكم اياها system تركي. السلام عليكم معلم، سمعتك فتحت انه ورشة جديد وعندك system تركي، شلون يعني؟ وعليكم السلام، نعم عملت system تركي. ال system هو اول شيء الساعة 10 صار في استراحة. الله اكبر، عنا بسوريا وبدي يصير استراحة الساعة 10؟ نعم، لانه دوامك بده يبلش الساعة 8 الصبح، والساعة 1 في فرصة غدا ساعة واكل على حساب المعلم علي يعني. الله اكبر، واكل كمان؟ بس ايش الاكل معلم؟ الاكل مبين يعني شو، رز وفاصولية. عادي، المهم اكل وغيره معلم. طبعا والساعة 4 عندك استراحة كمان شاي ربع ساعة. الله اكبر، ايش هال system هذا؟ بس طبعا في عندك شغلة كتير مهمة لازم تعرفها. ايش هي معلم؟ طبعا يلي هي المسائي، وبلهجتكم انتو الاضافي، الاضافي عندي اجباري انا. ما بصير معلم، بشتغل. طبعا والغياب بال system نا التركي ممنوع ممنوع ممنوع، يعني جدك مات عمك مات لازم تجي تشتغل. ما بصير معلم، المهم يكون في دخل. وبالنسبة للإجراء، بس نسلم القصة ويسلمونا المصاري بنسلمك، إذا موافق تفضل على الشغل. مو الله يكترنا هالمعلمية في سوريا يا مومو.